أرخص دولة للعرب والمصريين وبدون فيزا. Never make promises, 'cause I don't keep, 'cause I don't keep, 'cause I don't keep. السلام عليكم جميعا من اي مكان بتتابعوني، فاحلى تحيه ليكم وبلدكم. اكتبوا لي تحت في الكومنت من اي مدينه ومن اي بلد بتتابعوني. لو انت اول مره بتتابعنا، القناه دي انا واخويا عاملينها بنحكي فيها عن الاكل والسفر، والنهارده زي ما قريت من العنوان هنحكي عن ارخص دوله للعرب والمصريين وبدون فيزا. فيلا بينا. الدولة اللي هنتكلم عليها النهاردة دي اللي هي من أرخص الدول اللي موجودة، دي دولة سريلانكا. هنقول لكم ازاي تقدروا تسافروها وازاي تقدروا تاخدوا الفيزا، اللي هي برضو يعتبر مش فيزا، مش هتروح في حتة، هتاخدها من مكانك وانت قاعد في البيت. تابعونا لآخر الفيديو، ولو أول مرة بتتابعونا انزلوا اشتركوا في القناة، ما تنسوش تعملوا لايك، ونخش على الحكاية. قبل ما نبدأ الفلوج بتاع النهاردة، لو حد بعد الشرح بتاع الفيديو لو حد ما فهمش ازاي يسافر وعايز مساعدة يكتب لنا تحت في الكومنت واحنا هنتواصل معاه. الحكاية دي حكاية اخويا مودي. الحكاية انه سافر من التشيك على نزل ترانزيت في دبي، ومن دبي نزل على مطار كولومبو في سريلانكا. الرحلة دي خدت معاه 12 ساعة، لكن ده عشان خاطر هو كان من التشيك لسريلانكا. بس لو حد من اي دولة عربية او من مصر رايح على هناك فمش هياخد الوقت ده كله. هم كانوا 4 اشخاص، وكانوا حاجزين في هوستل في مدينة نوجومبو، تبعد عن مدينة كولومبو اللي هم نزلوا منها في المطار. تبعد عنها حوالي نص ساعة. انت هتاخد عربية او اوبر ممكن توديك على هناك. الهوستل، اسعار الهوستل حاليا لغاية الوقت اللي في الفيديو ده 4 ليالي 415 جنيه. سعر جميل جدا. قعدوا في مدينة نوجومبو 4 ليالي، وده كان خيار سيء لان مدينة نوجومبو اخرها يوم واحد بيبقى كفاية. بالنسبة للفاكهة هناك لازم تستغل وجودك في سريلانكا عامة وتجيب فاكهة على قد ما تقدر. هتلاقي هناك انواع كتير من الفاكهة تعرفها وما تعرفهاش. يعني برضو في انواع غريبة، يعني في موز احمر زي ده، في فاكهة اللي انا مش عارف اسمها او مش عارف هي دي عبارة عن ايه اصلا بالظبط. في فواكه كتير موجودة، في البيشن فروتس، في فواكه كتير نعرفها وفي فواكه كتير ما نعرفهاش. من اهمها المانجا هناك. المانجا هناك حاجة تانية خالص. المانجا مسكرة، طعمها جميل، حاجة تانية خالص. حتى وانت في الهوستل هتلاقي في اشجار للفواكه موجودة في الهوستل، موجودة في الشوارع وانت ماشي، كل حتة هتلاقي فاكهة. والفاكهة رخيصة هناك، ممكن تشتريها من اي عربية فاكهة تلاقيها حتى في الشوارع. من اهم الحاجات اللي ممكن تجربها هناك هي جوز الهند. انك انت تشرب جوز الهند، بيديهولك على اساس جوز هند وبيحط لك شاليمون من فوق، وبيبقى بجد طعمه جميل. لازم تجربه لو انت رحت سريلانكا. من اهم النشاطات اللي ممكن تعملها في مدينة نوجومبو انك انت تتمشى وتتعرف على الثقافات اللي هناك. ده في حد ذاته حلو في مدينة نوجومبو او حتى في سريلانكا كلها. تاني حاجة ممكن تعملها هناك في مدينة نوجومبو وبرضه سريلانكا كلها، انك انت تجرب اكل الشوارع. اكل الشوارع هناك ليه طعم تاني خالص، وبالاخص السمبوسة. بس اللي ملوش في الشطة ما انصحوش ان هو يجرب السمبوسة خالص، لان هي حامية جدا. حاجة من الحاجات برضو اللي ممكن تجربها هناك زيارة الشواطئ، لكن مش هتعجبك أوي الشواطئ اللي هناك. عشان كده بقول لك هي تبقى يوم واحد كفاية في مدينة نوجومبو، وهقول لك على أنهي مدينة اللي ممكن تلاقي الشواطئ حلوة فيها. بالنسبة للعملة هناك، العملة هناك هي الروبية السريلانكي. الروبية غير الروبية الهندي تماما. الروبية السريلانكي بالنسبة للجنيه المصري بيبقى عامل حوالي 11.5 روبية سريلانكي، وبالنسبة للدولار بيبقى عامل حوالي 186 روبية سريلانكي. لو عايزين تعرفوه بالريال السعودي قولوا لي تحت في الكومنت. افضل حل لتغيير العملة هو المطار، عشان بره المطار بيبقى صعب، وحتى لو لقيت هتلاقي
الاسعار بتبقى وحشه. وبالنسبه لخطوط التليفون اللي هي السيم كاردز برضو نفس الكلام، اسلم حل انك انت تجيبها من المطار تبقى ارخص. بالنسبه لعملتهم زي ما انتم شايفين عملتهم عامله زي بنك الحظ بالظبط. بالنسبه بقى للي بيحب الافيان والادغال والكلام بتاع ناشونال جيوغرافيك ده، فبالنسبه له هيبقى مدينه بنواله مناسبه جدا ليه. بعد ما مشوا من مدينه نجومبو وراحوا على مدينه بنواله، الأنشطة اللي ممكن تعملها في مدينة بنواله تروح على ملجأ الفيلة أو بيت الفيلة هناك، وهناك ممكن تشتري سلة فواكه وتأكل الفيل، أنت اللي تأكله بنفسك، وتشوف العروض بتاعت الفيلة هناك. وفي نفس الوقت ممكن تستحمى مع الفيل، بتركب على الفيل وبتنزل بالبحيرة والفيل بيحميك بزلمته. حاجة مسلية وحاجة من الحاجات الجميلة اللي موجودة في مدينة بنواله. بعد ما بتخرج من بيت الفيلة هتلاقي في محلات وبازارات كتير بره بتبيع جميع انواع الشاي. في شاي اللي هو العادي وفي شاي فواكه، بس ما انصحش بالمحلات دي عشان المحلات دي بتبقى غالية جدا. لو عايز كل الانواع دي وبسعر رخيص تروح السوبر ماركت الكبير زي الهايبر والحاجات الكبيرة دي، هتلاقي كل اللي انت عايزه اسعار رخيصه. جميع انواع الشاي اللي ممكن تحتاجه اذا كان شاي عادي او شاي فواكه. سريلانكا يعتبر اكتر دوله انتاجا للشاي. حتى في مصر هنا شاي برضو بيبقى مكتوب ان الانتاج سريلانكي. في برضو هناك في سريلانكا في الكاجو، بيبيعوا الكاجو هناك، بس لو انت في مكان سياحي حاول تفاصل على قد ما تقدر علشان هو هيديهولك بسعر غالي جدا. هم راجعين من مدينة بنواله على مدينة نجومبو، في ناس كتير في الطريق بتبيع فواكه. برضو بكرر لكم حكاية فواكه، انتوا هتلاقوا في كتير موز احمر موجود كتير. نسبة الموز الاحمر طعمه زي الموز الاصفر عادي بتاعنا، مفيش اي فرق، هو الاختلاف في اللون بس. وبنصحكم تاني تجربوا لو حد راح هناك يجرب المانجا والاناناس. في اليوم اللي بعده راحوا على مدينة كاندي. مدينة كاندي مشهورة بالمعابد والفن المعماري ويعتبر من أكبر المدن في سريلانكا. النشاطات اللي ممكن تعملها في مدينة كاندي إنك أنت تزور بحيرة كاندي ومصنع الأحجار الكريمة وتشوفهم هم بيصنعوا الأحجار، ومتحف الشاي وتخش جوه تشوفهم هم بيصنعوا الشاي وتشوف تمثال ليبتون جوه. والمدينة دي من أكتر المدن فيها مناظر خلابة. تحس إن مدينة كاندي هناك من أجدد المدن اللي موجودة في سريلانكا. مدينة كاندي في سريلانكا عامة في المعابد هتلاقي القرود بتتجمع كتير عند المعابد، ده لسبب إن المعابد بيدوهم أكل، فعشان كده القرود بتتجمع هناك. وفي برضو في مدينة كاندي في جزيرة في وسط البحيرة وفي بط يقوم فرحان من النوم. عامة هتلاقي عندنا في مصر في عربية عرسوس، عربية تمر هندي، انما انك انت تلاقي عربيات فواكه زي اللي موجودة في مدينة كاندي دي موجودة بكثرة هناك، وهم بجد بيهتموا بالفاكهة جدا. في قدام المعابد في كشاك كتير بتبيع زهور، بالاخص زهرة اللوتس، لان زهرة اللوتس عندهم مقدسة زي الفراعنة بالظبط، كان عندهم برضو بيقدسوا زهرة اللوتس. مدينة مدينة هيكادوا من أفضل المدن اللي موجودة في سريلانكا. مدينة هيكادوا من أفضل برضو الشواطئ اللي موجودة في سريلانكا، وبتتميز شواطئها بإن البحر أو المياه صافية والرمال بتاعتها بتبقى ذهبية. دي أحسن مدينة كانت بالنسبة لهم لما زاروا سريلانكا. أهم الحاجات اللي تلاقيها هناك في سحالف كتير على الشواطئ ممكن تأكلها عن طريق الاعشاب البحريه اللي بتطلع على الشواطئ بره. المدينه دي بنصح انك انت ممكن تقعد فيها اكبر وقت ممكن، لان المدينه دي فعلا جميله. اكتر الجنسيات السياح اللي موجوده هناك هي الروس والاوكران والالمان. عشان خاطر تشوف المنظر ده لازم تقعد في المكان ده وانت قاعد تشرب براد شاي. هناك الشاي مش انك انت هتاخد كوبايه عادي، هناك هتشرب براد شاي عشان خاطر تشوف المكان ده
دي صورة من المكان من جوه، المكان بيبقى شكله كده من جوه. بالنسبة للصورة دي لا دي عادي، ده كان مودي كان قاعد بيشرب نسكافيه في بلكونة الهوستل. بالنسبة للهوستل ده، الهوستل ده كان رخيص وده الفيو بتاعه، والناس اللي هناك معاملتها كويسة جدا. لو انت رايح سريلانكا بنصحك تروح الهوستل ده، هو ده اسم الهوستل، هتلاقيه في الصورة دي. في وشك هتلاقي البحر الهوستل، وفي ظهر الهوستل هتلاقي القطر. ممكن وانت في البحر هتلاقي سنجاب على الشجر عادي جدا، وممكن تلاقي حد معدي بنسناس، ممكن هتاخد النسناس ده تتصور معاه وهتكرمش له اي حاجه زي ما مودي عمل كده بالظبط. الناس هناك في سريلانكا طيبين جدا، زي الراجل البركه ده. الراجل ده عزم مودي والناس اللي كانوا معاه، وهم كانوا 4 أشخاص، عزمهم عنده في بيته وما كانش راضي ياخد فلوس، بس يفضل لو حد عمل معاك الحركه دي تديله فلوس او تديله هدايا على الاقل، هيبقى مبسوط جدا. اما بالنسبه للصوره دي، الممر ده مودي سماه ممر السعاده. في الاول ممكن تقلق منه لان الممر ضيق جدا وتحسه مهجور شويه، بس بعد كده لما تقرب وتلاقي بحر فهتحس باحساس حلو جدا. الممر ده بيوديك على البحر، وهتسميه زي ما مودي سماه برضه ممر السعاده. بالنسبه للاكل في سريلانكا، اكتريه السريلانكيين بيبقوا نباتيين، بس بالنسبه لك انت هتلاقي اللي انت عايزه في سريلانكا، هتلاقي كل الاكل اللي انت عايزه، بس لازم تجرب الاكل السريلانكي هناك. الاكل السريلانكي لما تجربه بجد مش هتندم عليه. اللي بيميز الاكل السريلانكي هناك هم بيهتموا جدا بالبهارات والتوابل والكاري، وبالاخص المأكولات البحريه والبيتزا او بيتزا السي-فود بالاخص بتبقى حاجه تانية خالص، والاسعار بجد هناك رخيصه جدا في الاكل. بالنسبه للرحلات اللي ممكن تطلعها في مدينه هيكادوا، في الجلاس بوت. الجلاس بوت دي كانت مركب صغيره، وكانوا هم 4 أشخاص دفعوا حوالي $10 بعد فصال، والرحله دي فيها انك انت هتشوف الاسماك الازاز بتاع الجلاس بوت، وفي نفس الوقت ممكن تصطاد وتعمل سنوركل. الراكب دي بتطلع على رحله الحيتان الدلافين، والرحله دي بتبقى شامله الاكل والشرب والتنقل، وهم فعلا شافوا الدلافين والحيتان بس كانت سريعه ما لحقوش يصوروا. فانصحك هناك لو رحت سريلانكا لازم تجيب شاي وبخور وتوابل من احسن الحاجات اللي ممكن تبقى هدايا، من احسن الحاجات اللي ممكن تبقى ليك تجيبها من سريلانكا. اخر مدينه معانا مدينه جالي. مدينه جالي رابع اكبر مدينه موجوده في سريلانكا. في مدينه جالي الشوارع والقلاع القديمه شكلها جميل جدا، وبتشبه المعمار الاوروبي القديم، وخاصة المعمار الهولندي، لأن مدينة جالي كانت تحت الاحتلال الهولندي. الشوارع والقلاع وفي مناطق كتير في مدينة جالي تنضم لمواقع التراث العالمي اللي هو اليونسكو. سنة 1344 زار مدينة جالي الرحالة الكبير ابن بطوطة وذكرها في كتابه. من أهم المعالم اللي موجودة في مدينة جالي القلعة دي، وفي وشها على طول موجود الكنيسة دي. مع العلم ان دولة سريلانكا كانت مستعمرة هولندية، وبعد كده بقت مستعمرة بريطانية، ولكن حاليا نالت الاستقلال تماما وبقت دولة حرة مستقلة. احلى حاجة هناك ان الشعب السريلانكي اكتريته بيتكلم انجليزي. في 3 لغات رئيسية موجودة في دولة سريلانكا: السنهالية والتاميلية واللغة الانجليزية، عشان كده اكترية الشعب بيتكلم اللغة الانجليزية. بيطلقوا على دولة سريلانكا جامعة الهند، لأن هي تحت الهند مباشرة، وفي الخريطة بتشبه شكل الجامعة، فعشان كده سموه دولة سريلانكا جامعة الهند. كده نكون خلصنا حكايتنا في سريلانكا. بالنسبة للفيزا، في طريقتين ممكن تاخد الفيزا بيهم في سريلانكا. أول طريقة الابليكيشن، انك انت تملى ابليكيشن على موقع، هنسيب الابليكيشن تحت في صندوق الوصف الديسكريبشن. ودي الطريقه الاحسن، دي الطريقه اللي احنا بنفضلها، لان دي بتبقى طريقه امن. انت بتخش بتملى بيانات، والبيانات دي بيرد عليك بالكتير بعد 48 ساعه. بس لما مودي ملى البيانات دي لما جه يسافر ردوا عليه خلال ساعتين بس. الطريقة التانية انك تسافر ولما توصل المطار هناك تملى البيانات دي، بس انا ما بفضلش الطريقة دي لانك انت ممكن تقف طابور طويل وتضيع وقت على الفاضي، ممكن تستفيد بالوقت ده في الدولة نفسها. دي كان كل حاجة قدرنا نغطيها لكم عن دولة سريلانكا. يا رب يكون عجبكم الفيديو، ويا ريت لو عجبكم ما تنسوش تشاركوا رأيكم تحت في الكومنتات معانا، رأيكم بيهمنا جدا. وما تنسوش تعملوا لايك وتدعمونا باشتراك، وانزلوا تحت في صندوق الديسكريبشن هتلاقوا الموقع بتاع الفيزا
وهتلاقوا كل مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتنا زي الفيسبوك والانستجرام والسناب شات والتويتر، في حسابنا على البتريون لو حد عايز يدعمنا. والسلام عليكم.